السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حسن العمران دي كومبيوز دو ريزون انفورماتيك اي تيليكومونيكاسيون. سعيد جدا للغاية أن ألقاكم في هذه الحلقة مع لا كونفيغوراسيون ديال لو بروتوكول اي جي ار بي اي بي في 6. فوالا لي بي في 6 مع لو جي ار بي. اذا صراحة كان طلب كتير بزاف على هاد الحلقة ديال لو جي ار بي مع لي بي في 6. سورتو ما كايناش في الويب، وسورتو ما كايناش يعني بالعربية. يعني مهم بالعربيه اون جينيرال. يعني فوالا كان واحد طلب كبير كبير بزاف. اذا ان شاء الله هذا اول تي بي واول فيديو غيكون باللغه العربيه والدارجه المغربيه، غيكون على اليو جي ار بي اي بي في 6. اذا كيف العاده حنا حطينا الحمد لله اللهم لك الحمد، حطينا الريب ان جي ما عمره ما كان يعني في اليوتيوب يعني باللغه العربيه. حطينا الحمد لله لو اس بي اف ما عمره ما كان باللغه العربيه راه تحط. الروتا ستاتيك اوسيك عمره ما تحط، راه تحط راه هو. اذا دابا ان شاء الله اليو جي ار بي احنا غادي نحطو، والمسيره راهي باقي ان شاء الله طويله باذن الله. المهم هادشي كان ما بين قوسين خوت. اذا بالنسبه لليو جي ار بي، الا بغينا نعرفوا لا كونفيغوراسيون ديال لو جي ار بي، راه هي ثلاثه ديال الحوايج مهمين للغايه. راه الا تبعتوا الناس اللي شافونا من قبل على الفيديوهات ديالنا ديال لا كونفيغوراسيون ديال ان دي بروتوكول دو روتاج مع لي بي في 6، راه غتفهموا حتى اليو جي ار بي. اوكي، شوف اليو جي ار بي في ثلاثه الحوايج مهمه. اول حاجه مهمه للغايه هي لا كوموند اي بي في 6 اونيكيس روتين. الوغ لا كوموند اي بي في 6 اونيكيس روتين، هاد لا كوموند هاديك راه مهمه الا بغيتي تخدم بالاي بي في 6. الا بغيتي تخدم بالاي بي في 6 الاخوان، راه ضروري دير هاد لا كوموند ديال اي بي في 6 اونيكيس روتين. لان انا ما ديرش انا سيبور دو كور، لان خصني نحط هاد الفيديو هذا. فوالا خصني نحط هاد اللي انا سميتو عليه سميتو طلبات كثيره. اذا فوالا اول كوموند نديرها هي اي بي في 6 اونيكيس روتين. يعني ما تنتفاهموا مع الروتر نقولوا له حنا بغينا نخدموا سميتو بالاي بي في 6 مع بروتوكول دو روتاج، تدير اي بي في 6 اونيكيس ولا تيغي الروتين. ثاني حوايج مهمه في اليو جي ار بي، ثاني حاجه مهمه في اليو جي ار بي هي لا كونفيغوراسيون ديال ليدي ديالو. يعني شاك روتر، فوالا شاك روتر تنعطيوه واحد ليدي. وهاد ليدي هادي على السوفور ديال 32 بيت. فوالا وهاد ليدي هادي على اساس راه تنزيد راه زايده فيها واحد ستار، هي تناكتيفيو ديك ليدي بلا كوموند نو شات داون اللي غادي نشوفوها في هاد الحلقه هادي. وثالث حاجه اللي مهمه هي سيكو لو جدر بي تاكتيفا على لي زانترفاس. ما كاينش حاجه نيتورك وتعطي لادريس ريزو لو ماسك جينيريك. فوالا اذا ديما لو جي ار بي تاكتيفا على لي زانترفاس ديال اي بي في 6. اذا نتوكلوا على الله ونقولوا بسم الله ونبداو في هاد لو تي بي هذا. اذا نبداو بالروتر، المهم نبداو بالروتر ار 1 اللي هو اللي نبداو بالروتور ار 1 هو الاولاني. اي فوالا اذا الروتور ار 1 غادي ندخلوا له بحال هكا. الوغ افون نديرو واحد الحاجه هنايا سيكو غادي غنجيو لهنايا نديرو بريفيرونس اون فا افيشي لي زانترفاس. الوغ شو لون شو با شو هادي الوغ الويز سبورت ليها. اوكي فيري نايس. اوكي الاخوان، اذا فوالا احنا دابا افيشينا لي زانترفاس. شنو درت دابا؟ افيشيت هي لي زانترفاس باش نعرف لي زانترفاس ديال الروتور السميات ديالهم. اذا اول حاجه نبداو بها سيكو غادي ندخلو الروتور ار 1. الروتور ار 1 هي نديرو لو انيبل نديرو لو كونفتي. فوالا غادي نديرو شنو نبداو بلا كوموند اي بي في 6. فوالا يونيكيس روتين. فوالا لان هاد لا كوموند دي اي بي في 6 يونيكيس روتين راه مهمه. الا ما درتهاش راه ما غاديش دوز ليه حتى شي، راه ما دوز ليه حتى شي كونفيغوراسيون اللي يقول لك ابدا افيشيك واحد الميساج ديرور. فوالا اي بي في 6 يونيكيس روتين. الوغ ثاني حاجه اللي مهمه غادي نهضروا عليها هي لا كونفيغوراسيون ديال لي زانترفاس. فوالا لا كونفيغوراسيون ديال عفوا لي الروتر اي دي. اذا بالنسبه للروتر اي دي اللي بغينا نكونفيغورو مع لي بي في 6 ديال يو جي بي نديرو اي بي في 6. فوالا روتر، فوالا روتر يو جي بي. الو بالنسبه ليدات البروسيسوس اللي غادي نستعملوه سميتو في هاد لا كونفيغوراسيون غادي نستعملوه واحد. غادي نستعملوه في الشيما كامل لان في لوسبيف كنا درنا 10، اليوم غادي نستعملوه واحد. فوالا كوم سا ابخي شنو غادي نكتبو له هنايا يو جي بي. فوالا الروتر اي دي. على بالنسبه للروتر اي دي ديال يو جي ار بي في 6 يكون على السوفورم ديال 32 بيت. اذا نعطيو هنا 1.1.1.1 ونديرو بحال هكا ونديرو لا كوموند نو شات داون. يعني ضروري من هاد السطير هذا ديال لا كوموند نو شات داون وهي تنسى، لان بحال تقول لان في لا كونفيغوراسيون ديال يو جي ار بي باش تعطي انت واحد الروتر اي دي ضروري تزيد هاد نو شات داون.
فوالا تدير له هنا شوت داون بحال هكا وتتخرج في اكزيست. اوكي سوبر. الو دابا شنو غادي نديرو دابا هو اننا غادي نكونفيغوريو لي جي ار بي على لي زانترفاس، لان حنا قلنا الا بغينا كونفيغوريو لي جي ار بي على واحد الروتور تنكونفيغوريو حنا على لي زانترفاس. دابا ندخلو لي زانترفاس ديال الروتور ار 1 هي عندنا انترفاس سيريال 00 فوالا كوم سا. اذا ابخي شنو تنكتبو اي بي في 6. الو اي بي في 6 يو جي ار بي فوالا وتنعطيو لو نيميرو هذاك لي دي ديال البروسيسوس. اذا فوالا غادي نخليوه بحال هكا واحد كوم سا وغادي نخرجو بلا كوموند اكزيست. فوالا ابخي غادي ندخلو للانترفاس الثانيه. الو الانترفاس الثانيه شنو هي اللي هي هذه سيريال 001 فوالا كان حنا كونفيغوري سيريال 00 غادي دابا ندخلو على سيريال 001 ابخي غادي ندخلو على جيجا بيت ايثرنت ديال 00 فوالا. اذا غادي ندخلو سميتو على لا كوموند انترفاس كوم سا. اذا ديال سيريال 0001 ابخي غادي نكتبو على لا كوموند اي بي في 6 يو جي ار بي فوالا واحد سي كوم سا. الو غنخرج بلا كوموند اكزيست. ابخي غادي ندخل على لا ديرنيير انترفاس اللي هي الانترفاس فوالا جيجا بيت 00 فوالا سي كوم سا. غادي ندخل لا كوموند اي بي في 6 اي بي في 6 كوا اي بي في 6 يو جي ار بي الو يو جي ار بي يو جي ار بي بحال هكا. غادي نخرج بلا كوموند اكزيست فوالا سي كوم سا بحال هكا. ولا بغيتي تونجستري الكونفيغوراسيون ديال كوبي راني ستارت اب كونفي فوالا سوبر. دابا شنو هي المرحله الثانيه؟ المرحله الثانيه هي اننا غادي ندخلوا على R2. اذا R2 نفس الطريقه غادي نديروا لا كونفيغوراسيون كلشي سي كنجيو على لو سيلي ديالو ابخي غادي نديروا هنا انيبل ونبقى نديروا هنا كونف تي ابخي شنو غادي نديروا لا كوموند اي بي في 6 اونيكست روتين. لان الا ما درتيش هاد لا كوموند اي بي في 6 اونيكست روتين راه ما غاديش تدوز الكونفيغوراسيون. انا غادي ندوز R3 وغادي نسى ما ندير هاد لا كوموند اي بي في 6 اونيكست روتين وغادي تشوفوا شنو غادي يوقع. فوالا اي بي في 6 اونيكست روتين ابخي شنو غادي ندير سي كو غادي ندخل باش غادي نكونفيغوري لي دي دو الروتور ديال يو جي ار بي. هذا حاجه مهمه بالنسبه لليو جي ار بي انك تكونفيغوري لي دي ديالو. اذا تعطيك واحد اي بي في 6 اي بي في 6 روتر فوالا روتر يو جي ار بي فوالا كوم سا. الو ابخي شنو شندير شنو نعطيه اي جي ار بي. الو اي جي ار بي لان بغينا نعطيو لي دي ديالو تنكتب له اي جي ار بي تنقولو اي جي ار بي روتر اي دي. ابخي هنايا عندنا R2 غادي نعطيوه 2.2.2 اوكي سي كوم سا. ابخي غادي نخرج لا غادي ما نساوش لا كوموند نو شات داون. لا كوموند نو شات داون لان هي حاجه مهمه في لا كونفيغوراسيون. ان شاء الله في الفيشي اللي غادي نحط لكم غادي تشوفوا بان لا كوموند نو شات داون راه هي تتلعب دور مهم يعني في لا كونفيغوراسيون ديال يعني باش تكونفيغوري انت واحد الروتر اي دي ديال اليو جي ار بي. ابخي غادي نخرج بلا كوموند اكزيت فوالا اكزايت. ابخي شنو غادي ندير غادي ندير نفس الخدمه اللي درتها مع راه غادي ندخل لي زانترفاس ندير انترفاس سيريال 000 فوالا. ابري غادي نكتب لا كوموند اي بي في 6 اي بي في 6 يو جي ار بي فوالا باش غادي ناكتيفيو لان حنا قلنا الا بغينا ناكتيفيو اليو جي ار بي راه حنا ديال اي بي في 6 علاش ناكتيفيو على لي زانترفاس. ولا تنكتبوا لنا اي بي في 6 يو جي ار بي وتنكتبوا لي ديت بروسيسوس اللي هو واحد اوكي سوبر فوالا مزيان مخير. وهنا راه افيش لك واحد لو ميساج مزيان. حنا نشوفوا شنو هو هاد لو ميساج هذا. نخرجوا واحد الاكزيت. اذا غنديروا واحد الانترفاس عاوتاني سيريال 001 الوغ لي ميم زانترفاس مع بحال الان فوالا. وغادي نكتبوا له هنا لا كوموند اي بي في 6 يو جي ار بي فوالا كوم سا. غادي نخرجوا بلا كوموند اكزيت فوالا. ابري غادي ندخلوا لا ديرنيير انترفاس اللي هي ديال لو ريزو لوكال اللي هي هذه اللي هي جيجا بيت ايثرنت 00 فوالا. الوغ انترفاس فوالا نديرو انترفاس جيجا بيت 00 نديرو اختصار ديال بحال هكا. الوغ اي بي في 6 يو جي ار بي واحد. ابخي غادي نخرجوا بلا كوموند اكزايت فوالا. ابري غادي لو بغيتي تونجستري الكونفيغوراسيون دير كوبي رانين ستارت اب رانين فوالا ستارت اب كونفيغ كوم سا سي سا. هذا هو المهم. اذا ابري شنو غادي نديرو غادي ندخلو على R3. اذا R3 شنو غادي نديرو لو ميم طرافاي. اذا R3 حتى هو نفس العمل نفس الخدمه. ندخلو على الانترفاس يعني الانترفاس سيريال 001 والانترفاس سيريال 00 والانترفاس جيجا بيت 00. اذا شتي بالنسبه للكونفيغوراسيون ديال اي بي في 6 راه اسهل ما يكون الاخوان. راه ماشي تشوف تقول اي بي في 6 راه تقول راه هنا بقيت
هادشي راه ما يوريش لك في المدرسه، ولكن المهم حيت هو اصلا كاين شي وحدين الله كاين شي وحدين راه ما يقدرش ما فهمتش، ما يبغيش يوريك ولا ما نعرف. اذا حنايا دابا اش غادي نديرو؟ اذا حنا قلنا ديك لا كوموند اي بي ديك اونيك اي بي فيزيت اونيك سيرفر ما غاديش نديرو. اذا حنا نديرو نيشان بغينا نشوفو واش غادي يدوز لنا الكونفيغوراسيون ديال اي بي في 6 روتر يو جي ار بي. تقول لك اي بي في 6 روتيك نوت انيبل اللي قلنا راه اشنو قلت قبيله الاخوان، راه تقول لك تخرج لك واحد الميساج يقول لك راه بان لي بي في 6 راه ما راه هو ديزاكتيف. اذا راه ما بغاش تدوز لك، لان اين فوا تدوز لك بحال اين فوا تشكل انت لا كوموند اللي كنا كتبناها في لي روتور اخرين راه تيدوز لك النيشان واحد لو مود واحد اخر. اذا فوالا غنكتبوا له هنا حنا لا كوموند ديالنا باش دوز لنا لا كونفيغوراسيون نورمال، غنديرو اي بي في 6 انديكيت روتين. فوالا ودابا نشوفوا لا كوموند اللي حنا طابينا قبيله. ها هو دازت. علاش؟ لان اكتشفينا لي بي في 6. اذا فوالا ابري شنو تنكتب هنايا؟ تنكتب هنايا يو جي ار بي يو جي ار بي روتر يدي. ابري تنكتب هنايا 3.3.3.3. ابري تنخرج بلا كوموند اكزايت. باردون نسيت ما درتش واحد اللعيبه الاخوان. اي اي بي في 6. Alors IPv6, IPv6, voilà, router UGRP, alors router UGRP نعطيو هنا واحد، نعاودو نعطيو الروتر ايد ديالو الروتر ايد ديالو، ونكتبلو هنايا لا كوموند نو شات داون بحال هكا. حيت انا نسيت انا عاوتاني درت لي ميم كوموند غادي نخرج بلا كوموند اكزاكت. فوالا الوغ ابري شنو غادي ندير؟ الوغ ابري تو سامبلومون هو اننا غادي ندخل على لي زانترفاس لو ميم ترافاي غادي اللي درتو مع ار او ار 2 غادي نديرو مع ار 3. ندخل لي زانترفاس. الوغ انترفاس سيريال 0000. ابري غادي نكتب هنا اي بي في 6. الوغ فوالا اي بي في 6 يو جي ار بي الوغ يو جي ار بي كوم سا. فوالا سوبر. ابري شنو غادي ندير؟ غادي نخرج من هاد الانترفاس هادي وندخل على الانترفاس الاخرى سيريال انترفاس سيريال 001. اذا ابري شنو غادي نكتب هنايا؟ نكتب لا ميم سانتاكس راه ساهله مالاتش راه ماشي صعيب الاخوان. اي بي في 6 يو جي ار بي سوبر. ابري شنو غادي نخرج بحال هكا؟ اذا غنديرو الانترفاس ديال الريزو لوكال اللي هو جيجا بيت انترنت 00 ونكتب له هنايا اي بي في 6 يو جي ار بي كوم سا. نخرج بحال هكا وندير لا كوموند اكزايت ونخرج بهاند وندير كوبي رانين ستارت اب كونفيغ بحال هكا اي فوالا. اذا دابا شنو درنا؟ راه درنا لا كونفيغوراسيون ديال لو جي ار بي على لي روتور هاد لي 3 روتور. دابا شنو غادي نديرو الاخوان؟ دابا غنديرو واحد القضيه غنافيشيو لا طاب ضغوطاج ديالها غنشوفو واش نيت زادو لنا لي روت. فوالا شاو اي بي في 6 روت. فوالا اذا شنو تنلاحظو هنايا؟ تنلاحظو اننا حنايا تزادو لنا 3 ديال لي روت اي جي ار بي. اذا تزاد لنا هاد الريزو هذا وتزاد لنا هاد الريزو هذا وتزاد لنا هاد الريزو هذا. فوالا سوبر مخيرين. اذا فوالا اذا ديما الاخوان ديما يعني مي تبغي تتاكد سميتو بان واحد اون رود سميتو تزادت لك راه تتلقى يو جي ار بي بالخصوص راه تشوف واحد العلامه ديال دي. فوالا ديال دي. فوالا سي كوم سا واحد العلامه ديال دي. ابري غادي نشوفو بالنسبه للروتور ار 2 شوفو نيت واش تزادو لنا دي روت يو جي ار بي. فوالا الوغ انترفاس كوم سا نديرو هنا شو بي في 6 روت كوم سا اوكي نورمال. فوالا الاخوان فوالا غنشوفو دابا واش زادو لينا سميتو دي روت يو جي ار بي. اذا فوالا اذا تزاد لنا هاد لا روت هادي. فوالا وتزاد لنا هاد روت يو جي ار بي اوسي وتزاد لنا هاد لا روت يو جي ار بي اوسي. فوالا سوبر. اذا حنا تزادو لنا دابا 3. اذا دابا 3 هادو الا جيتي تشوف شنو هما
هاد الروتور ار 2 عنده هو ثلاث، عنده هاد الروت هادي وهاد الروت هادي وهاد الروت هادي. اذا شنو اللي باقي ناقصو؟ باقي ناقصو هادي وهادي وهادي. فوالا سوبر ليك. اذا دابا قلنا خصو هادي، خصو هاد الريزو هذا، وخصو هاد الريزو هذا، وخصو هاد الريزو هذا. فوالا. اذا هادشي راه هو الا مشيتي تتقارن سميتو تشد هادوك لي زادريس اي بي في 6 تتمشدهم تتقارنهم، راه تلقى لا ميم شوز. راه انا اللي جيت نبدا نقارن راه ما غاديش نسالي، مابقيتش نصبر، لان تشوفوا نتوما لا سونتاكس ديال هو راه شويه كبيره شويه كبيره بزاف. اذا فوالا. اذا دابا شنو غادي نديرو؟ غادي ندخلو لا ميم شو لو ميم شوز غندخلو بالنسبه للروتور ار 3. اذا نديرو الشو اي بي في 6 شو اي بي في 6 روت. فوالا نديرو شو اي بي في 6 روت. فوالا كما تشوفوا ان بالنسبه للشو اي بي في 6 درنا افيشينا طابل الغوطاج ديال روتور ار 3 ديال لانه تخدم الاي بي في 6. شنو تشوفوا؟ راه تشوفوا راه انه تزاد له عاوتاني 3 ديال 3 ديال لي روت يو جي ار بي. فوالا زاد له البروتوكول دو روتاج يو جي ار بي اللي ترمز له بالدي. اذا فوالا لا ميم شوز اللي وقع مع ار 2 غادي يوقع حتى مع ار 1. دابا بالنسبه الروتور يو جي ار بي الا مشينا تنقارنوا مع لا طابل دو روتاج ديالو، شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو له تزاد له هذا الريزو هذا، وتزاد له هذا الريزو هذا، وتزاد له هذا الريزو هذا ديال هذا الريزو لوكال. اذا تشد انت ديك لا طابل دو روتاج ديالك غتشدها وتبدا تقارن. فوالا هذا تبدا تشدو وتبدا تقارن، تبدا تشدو وغادي تقارنو. اذا دابا شنو بقى لينا؟ بقى لنا تو سامبلومون الا حاجه وحده الاخوان، اللي هي اننا غادي نشوفو واش البينغ دايز لنا، يعني نشوفو لا كونيكتيفيتي واش دايزه. اذا غدوز واحد لو بينغ من هنا لهنا، ها هو تكتب لك هنا ستاك صفر. فوالا نشوف واحد البينغ ما بين لهنا لهنا، ها هو تكتب لك ستاك صفر. نشوف واحد لو بينغ ما بين لي روتور، ما بين ها الروتور الاول ها هو ستاك صفر، نحيدو عشان هادشي. اذا غادي نعاودو نشوفو تيستيو لو بينغ من هنا لهنا، هو تكتب لك هنا ستاك صفر. ونبقى ندوزو اخر بينغ هو ندوزو ما بين لو بي سي 2 والبي سي 1، ها البي سي 2 البي سي 1 هو ستاك صفر. اذا هذا ما كان بالنسبه لا كونفيغوراسيون ديال البروتوكول يوزر بي. نتمنى من الله سبحانه وتعالى وتكونوا استفدتوا من الدرس هذا ديال لو جي بي، لانه هو بالنسبه لا كونفيغوراسيون ديال لي بروتوكول دو روتاج مع اليوزر بي. فوالا مع اون فيت لي بروتوكول دو روتاج كاملين. فوالا راه ماشي شي حاجه صعيبه بزاف، راه خصوصا مع لي بي في 6 راه ماشي شي حاجه صعيبه بزاف، لان انك بحال دابا لو جي بي راه هو تشوف كما شفنا حنايا في الفيديوهات السابقه مع الريب ان جي ومع لو اس بي اف ودابا لو جي بي، ان هاد لي 3 بروتوكول دو روتاج اللي شفناهم نساو لي ستاتيك، لان ستاتيك ضرب بوحدو. فوالا تشوفوا انه تيتكونفيغورا على لي زانترفاس. اذا بعدا تنتمنى من صميم القلب انكم استفدتوا من الدرس هذا، و فوالا و ما تعزوش علينا الاخوان بواحد جيم، لان واحد جيم الاخوان تتعطينا واحد الموتيفاسيون وتتخلينا نكملوا في هذه المسيره اللي بدينا فيها. فوالا تتمنى لكم حد سعيد ونهايه اسبوع موفقه للجميع. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.